حاول تبتسم يا سن بالضيج، ولا تغثك تفاهة بعض الاشكال. انخلقنا الراحة الطيبين مخصوص، وشرف إنا اذا تكرهنا الانذال. الله. بدليل الناس نعرف ندخل شلون، واذا ندخل بعد هيهات ننشال. اي والله. خلينا محبة الناس بالجيب، مو مثل البعض خلينا الثقال. الله. ما نعرف على حد نشخ بيوم، حتى دموعنا نلبس السمال. الله الله. ويبرر لي الموقف بعض الاخوان ويقول لي سليمة يقول له وياك النوايا، بس حي هذاك وهذا ثعبان، شقد عيب وفضيحه وزحمه. هاي انا المفطوم بسموم العرابيد، يعلمني الغشيم على الحيايه. ولو ما عندنا شي ويا الثعابين، احنا ويا الورد ما عندنا غاية. الله. مرات تشلب الناس عن الناس، اهم شيء عندهم يسعدون باي، وعندهم عادة كلش من يطيحون، لان طاحوا بما فيه الكفاية. الله.